السلام عليكم عبي ديالي. اليوم نجيبكم لهاد الحومه هادي. هاد الحومه هادي فين كتواجد عبي ديالي؟ كتواجد في مارتين. اي عبي ديالي في مارتين. قلت ندخل عبي ديالي نشاور لكم الاحوام الشعبية ادمرتينا عبي ديالي. ما نشورش كورنيش، كورنيش من بعد نشوروه. اصلا كورنيش عبي ديالي كلشي كيعرفوا عبي ديالي، الناس الداخل بيدهم كيعرفوه. اصلا هاد الفيديو هذا يشارك معنا كلشي، يشاركوا معنا الناس الداخل والناس الشمال والناس الشرق والغرب عبي ديالي، تا هما يشاركوا معنا. مالهم هما ما خلقهمش الله ولا؟ تا هما يكتشفوا معنا الاحياء الشعبية دمارتينا عبي ديالي. هاد الحومه عبي ديالي انا ما عارفش الشميه ديالها، اللي عارف الشميه ديال هاد الحومه يقول لنا عبي ديالي في ال commentaire عبي ديالي، جاوبنا في التعليقات. يعني دابا رجعت نعاود المارتينا عبي ديالي وغنشاور لكم الاحوام الشعبية ديالها عبي ديالي. عملتكم هاد الفيديو هذا طويل عبي ديالي باش تشوفوا كلشي على العينين ديالكم، وكنشاور داك الشيء بالتدقيق وال détail عبي ديالي. ماشي كنشاور لك الفيديو قشيشه، شي كنشاورو شي ما كنشاورو، لا غنرجعو كنشاورو عبي ديالي. الحومه في مارتين شعبية بشوية لينا ودرب في درب وزنكا زنكا عبي ديالي. هاتينا عبي ديالي هاد الحومه هادي بقاو ماشيين نيشان، غنخرجو في الكورنيش عبي ديالي مع الشبر. غنخرجو مع الشبر عبي ديالي. بالحق الاسم هاد الحومه ما عارفش، المهم كتسمى انا نعرف الشميه ديالها فاهمني. غندخل كومينتاريوش وباش غنعرفها بلي الشميه ديالها حقيقية في كومينتاريوش، هي ملي كنجبر كومينتاريوش معاودين بزاف كيقولوا نفس الشميه، هذيك هي اللي كتكون الشميه ديالها الحقيقية. وها هي عبي ديالي هاد الشارع هذا اللي كيتواجد عبي ديالي في حي الشبر. والسلام عليكم وبارطاجيو معانا.